بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، ندخل في باب جديد وهو باب ما جاء في بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن الشخير عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل من البكاء. ومن الحديث: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولجوفه أزير كأزير المرجل من البكاء. قوله أزير كأزير المرجل أي خليل بالخاء المعجمة، وهو صوت البكاء، والمعنى كصوت غليان القدر. وقيل أيضا أنه يجيش جوفه ويغلي بالبكاء. والمرجل أيضا هو الإناء الذي يغلى فيه الماء، الإناء الذي يغلى فيه الماء. هذا من قوة، من شدة بكاء النبي صلى الله عليه وسلم. فأين نحن من الخشوع في الصلاة ومن آداب المسجد وسمت المساجد؟ أصبحت بيوت الله عز وجل إخوة الإيمان كأننا لسنا في بيوت الله، كأننا في مقهى أو في شارع. أصبح الحديث في أمور الدنيا في بيوت الله، الغيبة في بيوت الله، النميمة في بيت الله، التبشير في بيت الله. أين هو السمت؟ أين هي الآداب؟ صلى الله تعالى أن يرزقنا آداب بيوت الله والخشوع في الصلاة والبكاء في تلاوة